انت ولا انت اللي كتشوفوا فيا دابا، بهذوك العينين كتشوفوا فيا دابا. واش عرفتوا باللي في اللغة الكورية كلمة عين او اللي هي 눈 هي واحد الكلمة تقدر تركب بها بزاف بزاف ديال الكلمات اللي عندهم معاني مختلفين. في اللغة الكورية العين كتعني 눈 눈، ومن هاد الكلمة اللي هي العين نقدروا نركبوا شي كلمات اخرين اللي هما مثلا 눈썹 눈썹، و 눈썹 هو الحاجب، ماشي الحاجب المدينة اللي عندنا في المغرب، ولكن الحاجب هذا yes. وثاني كاينه واحد الكلمة اخرى اللي هي 눈물 눈물 اللي هي الدمعة، وهي واحد التسمية مركبة من 눈 اللي هي العين و물 اللي هو الماء. يعني الا جينا نترجموها بالدارجة غتعطينا ماء العينين. واقيلا الكوريين شحال هذا في حياتهم كانوا صحراوه، حيتاش ماء العينين. وكاينه تاني كلمة 눈빛. Bref، الناس اللي كيعرفوا يقراو الحروف الكورية ما تسولونيش علاش هنا حرف ش كيتقرا ت، ولكن بحالي بحالكم ما عرفتش الكوريين فاش كانوا كيفكروا فاش حطوا هاد القاعدة. المهم القاعدة هي قاعدة. Donc كلمة 눈빛 هي كلمة مركبة من جوج كلمات اللي هما 눈 و 빛. 눈 هي العين كي قلنا، و 빛 هي شي حاجة كتلمع اولا الضوء. Donc الا جمعنا 눈빛 غادي تعطينا عينين كيلمعوا، شي عين كتلمع. الكارات كنشوفكم ونزيدكم واحد الحاجة بركة لي دابا كثرت العينين، ولكن راه 눈 في كوريا كتعني حتى الثلج، ولكن ماشي هاد الثلج، لا هاد الثلج اللي كيطيح دابا. عرفتوا علاش؟ حيتاش هاد الثلج في الكوريا سميتو 얼음، ومني شي واحد كيكون كيترطب بزاف وكتبغي تقول ليه جنت كرم الميتاسيو جميل، كتقول ليه 얼음.